السلام عليكم. السلام حبيبي. شلون اخوي؟ حبيب قلبي. شنو جدك؟ هم كان يطلع هاي السفرات؟ اي والله كنا نطلع سوا انا وياه. ايه. اي كان السفرة مالتنا تطول 3 سنين، بس يعني سفره مو لا نظل هناك ولا هاي، ما نتاخر. 3 سنين ونرجع لهنا. ايه. شنو كنتوا تشربون؟ شاي؟ شنو اكلكم؟ شنو؟ والله كان جدي يشرب شاي. فالشاي ماله كان يخدره بدنكر مال ماي، يترس الدنكر يفرغ بيه الورق، من يفرغ الورق بعد يظل يشرب، يحط الهوز. يحط الهوز بالدنكر ويظل يشرب شلون العصير هيك بالدق. اكلكم حار. شلون؟ اكلكم شلون؟ شربكم يعني مايكم؟ بعد الماي يدي يشرب منه قبل. يعني من الشط؟ إي، من الشط قبل. ما يتمرض؟ شو يتمرض؟ ما يتمرض. والله قبل من الشط. يعني هيك. اي، كان عنده حلال هو. رحمة الله على روحه، كان الحلال ماله تارس هذا القاع، كان تارس الترس، وين ما تروح له حلال، وين ما تروح. فمن نطلع للهور من هناك هو يذبح باليوم، يتريق ب7 عجوله. وبالغداء الغداء مالته 15 راس دواب. بعد كان العشاء، لا، العشاء 30، هاي بوحده، العشاء 30. كان يقعد بنص الليل جوعان هيك، ياكل له 6 7، يشويهن كله شوي. بعد انا اقول لك هناك كهرباء بعد موجوده. شلون يلحق يشويهن هذني؟ بعد يشويهن هنا عنده معارف هو. عنده معارف، ف يجمع حطب، يجمع حطب وبتشبه مال العمود، يحطها بالهايشه هيك ويظل يفر بيها هيك، ياخذ الشبه ويفر بيها ويتنشوي وياكلهن. شلة وسطى وسطى تلقاه؟ لا، ما شلع وسطته. الشبه كذا منه ومن هايش ويظل ياكل بيها. خوش؟ كنا نطلع من بطلعتنا ياخذ حب وياه. بس عود مثلنا ايش ناخذ تشيز؟ لا، كان يدي اكال، يعني من تقول اكال اكال ياكل. كان الحب ماله يجيبونه من تركيا خاص، هذا بس اليدي ما حيجيبه، ما حيجيبه لهنا، بس اليدي، يدي من هناك. بعد عنده معارف هو. زلمه كبير خير، الوادم تعرفه، فيجيب من تركيا، بس مو مثل هالحب، هالحب مغشوش، هالحب مالنا مغشوش. كان يدي القونيه مالته نص من شو اسمه، نص من التريله. هاي القونيه الوحده. خوش؟ مو مثل هذا الحب، قلت لك هذا الحب مغشوش مالنا. الحب كل حبه كانت بقد القلاص. خوش؟ وكب بيها وسلس، يظل ياكل بين 3 ايام. اجره واحده. التريله. التريله 3 ايام يخلصها. بعد يخابر الاهلي، خوش؟ يجيبوا له 3 تريلات 4. التريله يطول بيها 3 ايام. تقضي. كان يدي ابو امي رحمه الله على روحه، اذا قعدوا هو ويدي هذا الثاني. خوش؟ اسبوع واحد يطروا لهم 17 تريله من اكل الحق. خوش؟ فد يوم صاعدين على الجسر انا وياه، هم هناك بالصيد، صاعدين انا وياه على الجسر. قال يا دب زرق من على الجسر، قلت له يا استشلق بهالدب زرق على اليمين. قال الكل دب زرق علي حار. قال الحكي انا لابس يعني صاير هالقد من الهدوم، هو طرق الفالينه ام التعلاقه. قلت له يدي انت ما تبرد؟ قال لا ابويا ما برد. قال انا ما برد بلاد. المهم ياخذ ذب زرق. الجسر علوه تدري قد؟ 1.5 كيلو عن الماي. ذب زرق الماي وصل لي بقد ما كبير جدي. ما شاء الله. مو ذب زرق طشر الماي صعد لي 1.5 كيلو، يعني الماي ارتفع 1.5 كيلو. خوش فاضت الشوارع، سدوا الطرق. صار فيضان مو؟ بعد ازين من الفيضان. اي بعد يدي سوالفه كثيرة، سوالفه كثيرة يدي. ما تخلص. ما تخلص.